السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هاد القصة هادي نتحدثو على واحد الملف من بين الملفات اللي وقعوا في المغرب، أو الحدث التاريخي اللي وقع في المغرب. وهذا الملف هذا من تاريخ أسرار القصر الملكي بأكادير اللي مسكون بالجن. وقيت نتاع الملك الراحل حسن الثاني، يعني كان واحد الفقيه، واش نذكروا الاسم ديالو انما نذكروا الكنية نتاعو اللي هو السوسي. يعني هاد السوسي هذا شارك في محاولات اللي خلاو هاد الجن هذا يخرج من هاد القصر أكادير، المشيد على عهد حسن الثاني. وهاد الجن هذا يعني كيتذكر أنه نوع من أنواع ملوك الجان، يعني هو الذي كان كيزاحم الملك الراحل حسن الثاني في أحد أجمل القصور التي بنيت على عهده، قبل أن يؤكد أن الجن كالإنسان يحب التملك. يعني الجن كيبغي الحاجة اللي تكون تاعو، ويشتهي في ذلك النفيس والفسيح والمزركش. يعني داكشي علاش قد يكون هذا الملك اللي هو ملك من الجان، او هاد الملوك هادو نتاع الجان اختاروا هاد القصر هذا فعل دوك كما كيقولوا داك النفيس والفسيح والمزركش. يعني هو نفس الامر الذي يرى مصدر الايام، المصدر نتاع ايام 24. يعني وهذا الغرض هذا عد أعوان الملك الراحل صنفين من الفقهاء. هاد الفقهاء هادو يشاركوا في إخلاء قصر أكادير من الجن. يعني صنف معروف من المجتمع المغربي وهو حملة القرآن الكريم، يعني اللي كيستعملوا الرقية من خلال آيات من كتاب الله لإفراغ هذا القصر هذا من ملوك الجان. يعني كما يؤكد مصدر الأيام 24 عشرات الفقهاء من كافة أنحاء المغرب، ورغم ذلك يعني بقاو ظلوا مستوطنون القصر الملكي متشبتين به. يعني ولعل ذلك مما جعل موضة هذا القصر لا يخلونه لوضعهم باعتباره كملوك الجان. يعني جرت العادة عند الفقهاء باش تكون هذه الرقية الشرعية هي واحد الضربة موجعة، يعني يستحيل معها بقاء الجن في مكان قراءة هذه الآيات، خاصة وأن مجموعة من حفظة الفقهاء قد أدلوا بدلوهم في هذا الباب، لكن العكس هو الذي حدث، إذ تعود الأمور إلى سابق عهدها كلما غادر الفقهاء أسوار القصر الملكي بأكادير. يعني الحملة تاعنا من الاستفسار إلى أحد المتفقهين في هذا الباب الذي أكد أن صحة الرقية وفعاليتها تتعلقان بهذه الأخيرة في حد ذاتها، وبالرقي الذي كلما كان تقيا إلا وكانت قراءته للقرآن كالصخر على الجن. وأكد أن هذا العمل إن كان بمقابل مادي أو طمعا فإن فعاليته قد تكون دون مستوى ودون جدوى. هذا فيما يخص
الرقي والرقي. وقد يكون من سكن بهذا القصر، يعني يقول هذا الأستاذ، من علية قوم الجن ومن ملوكهم فيستعصي أمر إخلائهم، كما قد تكون أرض القصر أو القصر ملكا قديما. يعني ديك الوقيته يعني سر محمد الخامس ظل سنوات بعيد عن القصر الصغير، يعني رغم قربه من عاصمة المملكة وابتعاده عن القصر الذي شهد أول المحاولات الانقلابية، رغم ما عرف عنه من بهاء. وزينة عبد الطارق للحديث عن هذا القصر. يعني من بين هذه المدن كنلاحظ أن حتى مدينة وجدة هي الأخرى لم تكن أحسن حال، فالقصر ديالها ظل سنوات بعيدة مفكرة للملك حسن الثاني رحمة الله عليه. وربما أنه سمع في إحدى الليالي التي قضاها في قصر العاصمة الشرقية خبرا لم يسره، أصبح يتطير من زيارة هذا المكان، يعني رغم الخوف من هذا المكان هذا ما كيعجبوش. يعني فعلا سكان المدينة الشرقية ينسبون للجن بسبب ابتعاد الحسن الثاني عن قصره بمدينته. يعني هنا جاء الفقهاء واستعملوا ماء القرآن وتلو سورة البقرة وورق الصدر، وبداو كيرشوا الماء يعني في الخنوسة ديال هذا القصر هذا. يعني في التالي صدموا بعودة المردة إلى هذا المكان كلما غادروه، يعني كل ما كيمشيو ليه كيرجعو كيلقاو داك المردة. يعني قصور الملكية المسكونة كما قال الفقيه الحبيب كلما رجنا حيطان قصر نسمع عوال النساء وبكاء أطفال. يعني في كلما كانوا كيرشوا داك يعني الزوايا أو الحيط نتاع القصر كانوا كيسمعوا الصوت تاع النساء وبكاء الأطفال. يعني من بعد الرحلات شبه أسبوعية أحيانا أدمن لها الملك بين قصر في الرباط ومنطقة سند بإقليم إسباها. مجالسة الفقيه العلامة الحاج محمد بزاويته، فاش كاين دابا القبر ديالو، دعا الملك الراحل الحاج محمد للقصر تاعو في هاك باش غادي يشوفو في هاد الحفل الديني في القصر. غادي يحضروا فيه العديد من الفقهاء ديال الشمس والعلماء المالكيين. وما حصل انفرد الملك بفقيه الحاج محمد والحاج الطيب والحاج مولاي الدرسيفي فقهاء آخرين، وقال لهم لقد دعوتكم اليوم لأن أمرا غريبا يحصل هنا داخل القصر، أمرا لاحظته أخبرني به الخدم، فأشياء غريبة تحصل داخل قاعة العرش وصالونات الاستقبال والصالات والممرات، وأعتقد أن الأمر له علاقة بالجن، لذلك فأنا أطلب منكم أن تتولوا الأمر وتكتموه أيضا. يعني في ذيك اللحظة من بعد اختفى الملك مباشرة من بعد ما أخبر الفقهاء بمهمتهم الجديدة. ومن بعد اش غادي يدير الحسن الثاني رحمة الله عليه؟ يعني داك القصر ديالو حولوا إلى فضاء روحي للذكر وإحياء الليالي الصوفية، وكان كلما حل بمدينة أكادير إلا وسبقه للقصر الفقهاء والطلبة لقراءة القرآن. يعني تحول القصر إلى فضاء روحي للملك، والأذكار والبوردة ومناجاة النبي وإطلاق الأبخرة تدق القصر حتى الساعة الأولى من الصباح، بل وصل الحد أن دعا الملك مغني السوري الشهير صباح فخري لإحياء ليلة صوفية في القصر.
امتدت إلى التباشير الأولى من